هسه هذا شلون بيه بس يشاخر؟ علي يا معود. ايش بيك بس تشاخر؟ خلينا ننام. لا يا معود ما مشوخر. انت نايم ايش ما ادري، راح اخلي التسجيل يم راسك ونام وتقعد الصبح تسمعه. يلا انا راح انام وتقعد الصبح وتسمع التسجيل شلون الشاخر. خلي ننام. يا الله خل اقوم اقعد علي واشوف التصوير. علي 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 علي